اليوم نهار زوين صراحه، شي حاجة جديدة في دار البيضاء، busway. شي كنتمنوا من الناس يحافظوا عليه، كنتمنوا من الساكنة الدار البيضاء هذا المنتوج الجديد، صراحة شي حاجة زوينه. ان شاء الله اليوم غنكتشفوا كاملين ان شاء الله باذن الله. distributeur كيفاش قضية امور داكشي جديد، نتمنوا كاع الناس يحافظوا على هادشي كامل صراحه، كامل بجميع اللغات، العربيه، الفرنسيه، English، الامازيغيه. نتمناو يا ربي. لا لا. غتلح داك ما في غتلح. غنشوف هذا plan، هذه الخريطة. لا، هذا الخط اللي حنا فيه هو هذا ال trajet ديالو هو هذا. من طريقة استعماله هذيك شي صراحة لا احترامات صراحة داك الشيء من داك الشيء زوين صراحة. قال البوش كنتمناو من الناس يحافظوا عليه، كنتمناو البيضاوي يحافظوا عليه. شوف يمكن لك تشارجي التليفون ديالك هنايا، iPad، اي حاجة ممكن لك تشارجها. صراحة قال شي حاجة زوينه. خاص تعرف حتى هنا كيعطيك فين غادي وفين كاين، انت فين غادي وفين كاين. هادي كاينه مكان خاص ب l'handicapé. هذا حزام السلامة ديال handicapé او poussette، هذا ديال poussette، ديال poussette. شي زوين زوين صراحة، شي إضافة الدار البيضاء. إن شاء الله maximum الخطوط كل شيء غيكون مزيان بإذن الله. وفي الكاميرا فهمتيني مأمن الطريق ديالو خاصة. كنتمناو غير من الناس السائقين يحافظوا عليه والناس ما يبقاوش يتزاحموا معاه في الطريق. Ligne Casabus Almia 2, station. terminus كيحل البيبان بوحدو. خط Casa Busway 1. هذه اماكن، هذه معلومات على الطريق ديالو. كاين busway 1 وكاين busway 2 يعني باش تكونوا فاهمين. المهم الخط 1 كيبدا من 902 terminus، Casabus Almia 2, و terminus ديالو terminus هذا خط Casa Busway 1 ثانية.